بسم الله، توكلنا على الله. كنقول صباح الخير عليكم، صباح الخير الاخوان الكرام، اهلا وسهلا بكم، مرحبا بجميع الاصدقاء ديالنا. اليوم موضوعنا الاخوان، بغيت اي واحد يبارطاجي، وهذا الاخوان كلشي partager. الاخوان، الله يجزاكم مع الصديق عزيز وغالي. شحال هذا ما تشوفش، باقي دري ولد صغير في الوقت. الانسان راكم عارف، الانسان تكون باقي شاب صغير وباقي في الوقت، عندو ديك الساعة 13 عام، 14 عام، 15 عام. جا من تحية ناس عبده، تحية الناس عبده، وتحية الناس عبده ونزل اسيو، تحية المغاربة général. وجا عندي ولد صغير خدم، وجا عندي مسكين مقصود الله، وحنا كاع ولاد باب الله. وجا عندي مسكين وخدم معايا بزاف، خدم معايا واحد شي 4 سنين كدا، شي 4 سنوات خدم معايا، خدم معايا شي 4 سنين. كنتفاجئ تتلقيتو تيقلب عليا، يا تنقلب عليك في الفيسبوك، تنقلب في الفيسبوك، تنقلب عليك خويا رشيد، تنقلب عليك، عيت وانا نقلب عليك، تنشوفك في الفيسبوك. واليوم تلاقيت انا وياه صدفة، صدفة بلا ميعاد، تلاقيت انا وياه. تبارك الله كبر ودار الوليدات، الله يسهل عليه، ولد زوين، ولد نقي، ولد كرام. تاع خويا الله يحفظك والله يكبر بيك ياسين، الله يحفظك. وتحية الناس ديال الكرون تتبعوا، الناس ديال الكرون، الاصدقاء ديال الكرون اللي تنعرفوهم واللي ما تعرفوهمش. تهلاو خويا ياسين، عندكم ساكن في منطقة الكرون، تهلاو فيه، راه زوين وولد طيب. الوالدين ديالو وباه الله يرحمه مسكين، وسع عليه في هذا النار لا مسكين، وتهلاو فيه، ولد عائلة وراه زوين. يا ربي يسر امره، تطلب يا ربي تيسر ليه امره ويحفظ ليه الوليدات ديالو والوالد ديالو، والله يجازيه بخير. وفرحني بزاف، فرحني بزاف، فرحني بزاف. انا علاش ملي تلاقيت مع صدفة، والله العظيم فرحت فرحت. وكان معايا واحد الشخص اخر من اللي ولاو ديال دار معايا مزيان، دار معايا زوينه، ودار معايا ومسيا ولا يسمح في رشيد وكذا وهادي والخير. وهذا هو الخير اللي بغينا من ولد الناس، هذا هو اللي نقلبوا هنا، بحال هاد الناس اللي نديروا معاهم معاملة زوينة وتيشكرك بحاجة زوينه، هذاك هو الفعل اللي بغينا. وتحياتي ليه من القلب خويا ياسين، الله يعمرها دار، ولد زوين، ولد طيب، والله يحفظك، الله يحفظ ديك المهمة ديالك، الله ييسر امرك. وبغينا ان شاء الله، وعرض عليا من جهة ديال البرون، وتنقول يا ان شاء الله نمشي ان شاء الله بجد الله. ولد زوين، ولد حد وليد حلوة، الله يعمرها دار، ولد طموح، ولد في النفس، ولد زوين. الله يسهل عليك خويا ياسين، الله يحفظك، الله يحفظ لك الوليد ديالك، والله يسر امرك. والناس ديال الكرون تهلاو في ياسين، تهلاو في ياسين، تهلاو في ياسين. الناس ديال الكرون، الناس ديال الكرون تهلاو في ياسين، والمنطقة تهلاو في ياسين، الله يحفظكم. وراه عزيز وغالي، وردوا لي البال، وراه وليده، وراه نقي، والحياة ديالو زوينه، كلشي زوين عنده، كلشي زوين، طيب طيب، خلوق، انسان خلوق، ولد خلوق، ولد الشعب. تحياتي ليك من عند خوك العزيز الغالي، تحية ليك. ونشر الحس الله يدير الخير، مول الخير فوق الكار، كلشي ديال الله.